أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر. يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر.
يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر
يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر
يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر
يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضر جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر
يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر
يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر يا ضل جل جلاله صل وسلم على النبي الآخر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا